السلام عليكم. في الدرس ديال موديول 7 من 410 امبليمونطاسيون دو سيستم دي ان اس. غنشوفو فيه لي سيرفر دي ان اس و سيستم دي ان اس. هنا هو الحاجة غنشوفو هاد الدرس هذا هو شنو هو دي ان اس، تعريف دي ان اس و علاش غيصلح لينا. شنو هو دي ان اس؟ واحد السيرفيس اللي تسمح لنا باش نديرو لا ريزولوسيون دو نون الاي بي ولا العكس، لأن لي زورديناتور تيخدمو بلي نومبر لي شيفر، والإنسان ميقدرش يحفظ قاع لي بيات لي كاينين في العالم بالنسبة غير لي سيت تسي يدخل ليهم. إلا كانو بلاص ما ندخلو لي نو ديالهم ندخلو لي زي بي جا صعيبة. الإنسان تيحتاج يخدم بلي نو، و لي زورديناتور تيحتاجو يخدمو بلي زي بي. ألوغ السيستم دي ان اس جاي باش يربط هاد لي نو مع لي زي بي. لي سيرفيس دي ان اس واحد الباز دو دوني ديستريبيي، يعني مكانش غير سيرفر واحد لي تيجريها. هيرارشي كاين مرتبة بالتراتبية، كاين بليزيور نيفو وبطريقة لوجيك. لا باز دوني فيها لي نو و لي زي بي باش تعطينا السيرفيس. لا باز دوني نقدرو نستوكوها إما في ان فيشي غالبا بحال لينكس، ولا بالنسبة للويندوز نقدرو نستوكوها حتى في اكتيف دايركتوري. الدي ان اس تسمح لينا نديرو بزاف ديال طاش. لاطاش الاولى و تديرها ديما هي ندير ريزولوسيون دو نون، ندير واحد الهوت واحد لورديناتور اي بي ديالو، انا بغينا اي بي ابا هذا النون ديال واحد السيت ولا واحد الماشين، هي ديها لنا لقانا الاي بي ديالو ولا العكس. يقدرنا نغوشيرشيو بالنسبة لاكتيف دايركتوري، نغوشيرشيو نكونترولو الدومين. ولا مثلا في البداية متكونش عارفة فين كاين كونترولو الدومين، الوغ تستخدم اكتيف دايركتوري، تستخدم لي زونغوجيستخمون اس ار في اللي غنشوفو من بعد فاش تلقى الكونترول الدومين. يكون بتسمي كونترول الدومين تقلب واحد لونغوجيستخمون اللي سميتو إلاب بوان تيري تي سي بي بوان الدومين. فاش كان مثلا عندنا الدومين اف بي بي تي بوان كوم. يمكن لينا نغوشيرشي ان كادر جلوبال، نفس القضية نخدمو بواحد نقلبو واحد لونغوجيستخمون اس ار في اللي سميتو جي جلوبال كاتالوج جي سي، تا هو تي سي بي. البروتوكول تيخدم البروتوكول تي سي بي اي بي. الدومين فاش غادي يقلب مثلا غادي يقلب في app.com. يمكن لينا نديرو لا ريزولوسيون انفيرس، يعني من الاي بي نلقاو النود هوت، وقدر نديرو لا ريشيرش دان سيرفور دي ميساجري. مثلا نبغى ان ايميل يمشي من جوجل، من جيميل يمشي لاوتلوك، واحد لابواط في اوتلوك. خاص لي سيرفر جيميل خاص يعرفو شكون هما لي سيرفر ديال الميساجري ديال الاوتلوك باش يصيفطو لهم الميساج هما يوصلو للمول الميساج. بالنسبة لسباس دو نون دي ان اس مقسم بواحد الطريقة ايرشيك، يعني بادي من الحاجة اللي سميتها البوان بقا متنكتبوهاش في دي ان اس. إلا طبينا في ان سيت مثلا باغ اكزومبل www.facebook.com، النافيغاتور غادي يزيد واحد لو بوان واخا مكتبوهاش يزيدها، اللي هي لاغاسين. لاغاسين هي مناش مشتقة لزوطخ نو، يعني لاغاسين ولا الروتس دومين هما واحد 13 سيرفور غنشوفوهم 13 سيرفور لي تيجريو منها هاد لاغاسين. ومتحتها كاين تي ال دي توب ليفل دومين ولا دومين دو نيفو سوبيريور، بحال دوت نت بحال دوت كوم بحال دوت اورك بوان ام ا بوان المهم كاع لي بوان اللي معروفين، يعني تيكونو داكشي جاي قبل وفي اخر ديال السيت ولا اخر ديال النود دومين اسباس دو نود دومين. عاد من بعد تيجي الدومين سيكوند نيفو اللي هو اللي خاص تسم ودير ليه
الانغوجسترومون باش يمكن تخدمو، يعني خاص تشريه لمدة عام باش يمكن تخدمو مثلا في بي تي .ima ولا خاص تشريه باش تخدمو sur انترنت. عاد كاين لي سو دومين، باغ اكزومبل كاين مثلا west.fppt.com، sud.fppt.com، est.fppt.com ولا antique.sud.fppt.com. هادو سون دي سو دومين. وكاين شي حاجة سميتها fully qualified domain name ولا nom de domaine pleinement qualifié، هو باش نلوكاليزي واحد الهوت بحال واحد السيرفر سميتو SRV1 في الدومين ديالو، يعني تنكتبو سميت الهوت، سميت لا ماشين بوان سميت الدومين، هادي الهوت او الدومين فاش كاينه. في هاد الحالة الهوت هو SRV1. هادي لياغش يعني كاين عندنا دومين راسين لي TLD، لي دومين سيكوند نيفو، وكاين لي سو دومين. بالنسبة للنود هوت، كاين نود هوت اللي هو فولي كاليفيد دومين نيم اللي شفنا في السلايد قبل، يقدر يوصل حتى 255 كاركتر، الحروف اللي يقدر يتحمل الماجسكول مينسكول A حتى Z، و لي شيفر او سيري 6. خلاص دي ان اس متيميزش بالماجسكول مينسكول، يعني واخا تكتب ماشين ماجسكول و تكتب اخرى مينسكول راه نفس لا ماشين. اكزومبل مثلا عندنا دي سي 1 كان في الدومين fppt.com، وكاين عندنا لو نون نوت بيوس. لو نون نوت بيوس تيخدم هو في اسباس لو نون بلا، يعني تيكون غير فواحد الدومين برودكاست فان سو ريزو، و لو نون خاص يكون اونيك، يعني لاسباس دو نون بلا يعني مخاصش يتعاود نفس لو نون في نفس الريزو، يعني النت بيوس تيخدم بالبرودكاست باش يلقى لي بي ديال النون، يعني باش ميكونش خاص ميكونش نفس لو نون عند دو ماشين. وفيه 15 كاركتر، يعني سميت البيسي باش نانستاليوها تختارو 15 كاركتر. لو سيزيام كاركتر ريزيرفي اللي نقدر تعطي 15 حرف في كل ماشين. ان زون دي ان اس، واحد البارتي ديال ليسباس دي ان اس فيها دي زونغوجيسترومون. هادي هي ان زون تكون فواحد السيرفر اللي غادي يريبوندي لي روكيت اللي غيجيو. تكون عندنا واحد السيرفر فيه واحد لازون، هاد لازون مثلا نقولو fppt .ima فيها دي زونغوجيسترومون. بالنسبة للتيب ديال لي زون دو ريشيرش، كاين دو ريشيرش ديريكت، كاين دي ريشيرش انفيرسي. ديريكت يعني غنعطيو ان نون، غنسول السيرفر على واحد لو نون يعطيني الاي بي ديالو. انفيرسي يعني غنعطيه الاي بي و يعطينا لو نون. و بالنسبة لي تيب دي زون كاين برينسيبال، يعني السيرفر يقدر يكتب و يقرا لي زونغوجيسترومون اللي كاينين في هاديك لا باز دو دوني دي ان اس. السيكوندير تكون يكون بي اون ليكتور سول، يعني غادي ياخدها من واحد السيرفر، يعني غادي يكون عندنا واحد السيرفر برينسيبال بالنسبة للازون، عندنا واحد السيرفر سيكوندير بالنسبة للازون، راه فيهم نفس لي زانفورماسيون. وين البرينسيبال هو فاش نقدر ندير ار دبليو، يعني نقدر نكتب و نقرا، وهذا ليكتور سولمون. تكون بيناتهم سانكرونيزاسيون اللي تسموها ترانسفير دو زون، يعني السيكوندير تينقل داكشي اللي كاين في البرينسيبال. وكاين عندنا واحد التيب اخر سميتو ستيب، هذا تيشبه السيكوندير ولكن متيكونش لي زونغوجيسترومون كاملين، تيكونو غير لي زونغوجيسترومون باش نلقاو لي سيرفور دو نون، يعني لي سيرفور دي ان اس، يعني باش نلقاو السيرفر دي ان اس ديال واحد لازون هما تنديرو في هداك الزون ستيب. وكاين عندنا زون انتيغري اكتيف ديريكتوري، هي
تعتبرها زون وهي غير ميثود ستوكاج، بلاص ما نستوكي في الفيشي. باش ما نخدم بالفيشي غادي نخدم نستوكي لي زونغوجيستخمون في لاكتيف ديريكتوري. انا بلاص ما تسجل كاع لي زونغوجيستخمون ديال لا زون في ان فيشي، غتستوكيهم في لاكتيف ديريكتوري وغتستافد منها لا ريبليكاسيون ديال لاكتيف ديريكتوري. غنشوفو كيفاش نانستاليو لو سيرفر دي ان اس. نشوف واحد السيرفر هنا باقي مفيش الغول، غنمشيو نانستاليو لو غول ajouter des fois gestionner le serveur, ajouter le rôle DNS. وتتأجد كأي رول. نخشو سيرفر DNS تيقول لنا راه تيحتاج دوطخ فونكسيوناليتي، في هاد الحالة لو زيتي دو جيستيون ديال لاكتيف ديال DNS. ajouter les fonctionnalités suivantes. c'est bon وندير انستالي. لو رول هذا محتاجش كونفيغوراسيون بوست ديبلويمون، لأن اون فوا تانستالي تيبدا تيخدم، يعني متحتاجش دير شي كونفيغوراسيون سوبلومونتير عاد يخدم. اون فوا انستالي تيبدا يخدم. إلا ما درتي فيه زون تيولي تيكون خدام كوم سيرفور كاش اونيكمون، يعني تيبقى يخدم غير الكاش لي روكيت. غنشوفو شكون هما لي روكيت DNS من بعد. نسينا انستالا ونشوفو لي زون هذا. بالنسبة لي زونغوجيستخمون، لي زونغوجيستخمون DNS مو باش نلوكاليزي واحد الغوسورس، باش نلوكاليزي واحد الغوسورس، لوكاليزي الغوسورس في لا زون. بغيتي نهوت، بغيت ان سيرفر دو ميساجري، بغيت شكون هما سيرفر DNS الى اخره. لي زونغوجيستخمون فيهم بليزيور تيب انكلو، يعني ماشي كلشي، باش لا ليست دي غير لي زونغوجيستخمون لي بلوز امبورطون. كاين عندنا الإشارات ستارت اوف اوتوريتي، هي باش تعطينا معلومات على لا زون براسها، شكون هما السيرفر برانسيبال، شكون هما الكونتاكت ديال لا زون، شكون هاد الدوري دو في بار ديفو، الدوري داكتواليزاسيون الى اخره. كاين عندنا لونغوجيستخمون هما 4A، سي لونغوجيستخمون د هوت، يعني باش نلقى واحد الهوت في لا زون. بالنسبة ل A بوغ لي PV4 و 4A بالنسبة ل IPv6. كاين عندنا السينايم، يعني هذا عندنا تعطينا لي زالياس، الياس هو اللقب، يعني غادي ندير لا ريزوليسيون ديال واحد لو نو يعطينا واحد ان اوتر نو، وبالضبط يعطينا الفور كاليفيد دومين نيم، يعني واحد لو نو يكون بلو سامبل، بلاص ما يكون عندنا مثلا سيرفر ويب سميتو ويب 1 2 3 تنسميو www باش يدينا للسيرفر ويب. وكاين عندنا لي زونغوجيستخمون MX مايل اكسشينج و بوغ لوكاليزي لي سيرفور دو ميساجري ديال لا زون، يعني باش نلوكاليزي لي سيرفور دو ميساجري ديال لا زون. و عندنا لي زونغوجيستخمون SRV ولا سيرفيس، سي بوغ باش نلقاو واحد السيرفيس في الريزو، مثلا بغينا نلقاو السيرفيس شكون هو كونترول دومين، شكون هما لي دي سي ولا جلوبال كاتالوج في الريزو. و عندنا لي زونغوجيستخمون دو تيب NS ولا نيم سيرفر ولا لو سيرفور دو باش نلقاو شكون هما لي سيرفور DNS، سيرفور DNS ديال هاديك لا زون. يعني بغيت كتعدي لا زون سميتها fpt.com، إلا كتعدي لا زون fpt.com، يعني شكون هما لي سيرفور سيرفور DNS ديال لا زون غادي يكونو مسجلين راسهم بالزونغوجيستخمون NS. وكاين عندنا لو تيب بوينتر اللي هو تيدير في لا غوشيرش انفيرسي، يعني تعطيوه ان اي بي ويعطينا ان نو.
وعندنا نشوفو هاد السيرفرات انسترا. نشوفو دابا السيرفر دي ان اس مفتحش كونفيغوراسيون بوست انستالاسيون. كتدخل شي كونفيغوراسيون بوست انستالاسيون غتبان لي هنا خاصني ندير كونفيغوراسيون نزيدها في الدي ان اس مفتحش. اي فوا تتانستالا تيبدا خدام السيرفر دي ان اس. عندنا هنا باقي خاوي واني راه خدام يمكن ندير لا ريزولوسيون دو. عندنا الزون دو ريشيرش ديريكت و زون دو ريشيرش انفيرسي. يعني باش نكري واحد زون دو ريشيرش يمكن خاص تكليكي دروات سوغ تكليكي دروات على زون دو ريشيرش ديريكت و تكري لا زون. نفس القضية بالنسبة لانفيرسي. سويفون تعطينا لو تيب دو لا زون. عندنا زون برينسيبال يعني هاد السيرفر غادي يكون هو برينسيبال لا زون بالنسبة ولا سيكوندير. يعني إلا كان عندنا السيكوندير خاص يكون ديجا عندنا البرينسيبال ولا ستيب. و اونغوجيستري لا زون دون اكتيف ديريكتوري. هذا إلا خاص يكون ان كونترولور دومين باش عطينا هاد تيب دو زون. دابا نشوفو باغ اكزومبل ناجوتي واحد السيرفر اخر. ناجوتي واحد السيرفر اخر اللي هو ديجا الكونترولور دومين سميتو دي سي واحد. نتكونيكت عليه ديجا هو كونترولور دومين. عندنا جوج لي سيرفر بلاص ما غنديبلاصا بين سيرفر و سيرفر كنجيرهم من ان سول كونسول. اللي بغا يشوفو راه كاين عندنا ان كونترولور دومين ديجا اللي هو هذا. فيه كونترولور دومين بالنسبة للزون. ديجا فيه اون زون اللي هي فيها لا زون اوف بي تي. نرجعو للسيرفر اس ار في ان باش مبقا نجريو من بليزيور سيرفر. عندنا دي سي ان فيه زون دو ريشيرش ديريكت اللي هو ديجا عمرها باش نشوفو لي زونغوجيستخمون اللي فيها ان انغوجيستخمون دو تيب ا. مثلا هذا سميتو دي سي ان تدينا 272 16 010. عندنا انغوجيستخمون دي سي ان مسجل بالاي بي في 6 و 4 ا. عندنا لي زونغوجيستخمون ان اس. هذا سي ان سيرفور دي ان اس ديال هاد لا زون. هادي لي اس او ان. الاس او ان تعطينا لي زانفورماسيون منها نيميرو دو سيري. اشاك فوا تتبدل شي حاجة في لا زون تتزاد بواحد باش يعرف. هذا تصلحنا مع السيكوندير. السيكوندير باش يعرف انه خاصو يدير اكتواليزي لي دوني ولا يسميوها ترانسفير. يترانسفيري من البرانسيبال خاص تيقارن ديك الرقم اخر مرة دار ترانسفير مع الرقم اللي تيشوف. الا كانوا مختلفين يعني زايد هداك الرقم النيميرو السيري زاد خاصو تيدير ترانسفير. ما تزادش يعني راه داك لي دوني ما تاكتيليزاوش ما تزادوش. شكون هو السيرفر برانسيبال شكون هو البيرسون ريسبونسابل الكونتاكت ديالو. عندنا هنا لانترفال داكتيليزاسيون يعني بالنسبة للسيكوندير ديما هاد لي زانفورماسيون اللي هنا راه محتاجة السيكوندير. يمسك يدير اكتواليزي لي دوني بين برانسيبال و سيكوندير. الا فشلات عندنا هنا كان بار ديفو 15 مينوت يعني كل 15 مينوت يحاول يدير ترانسفير في حالة الا تبدل الرقم بطبيعة الحال. الا فشل ترانسفير فداك يدير ترانسفير في 15 مينوت بقى يحاول كل 10 دقائق حتى تنجح له ترانسفير عاد يرجع ل 15 مينوت. اكسبير ابخي ان جورني يعني لا زون تكون فيابل مورا ان جورني. يعني السيكوندير بقى يتيق الا دار ترانسفير اليوم غدا من هنا ل 24 ساعة ما دارش ترانسفير متيبقاش يتيق في هاديك لا زون. و ديري دو في ولا تي ال ديال لا زون ديال لي زونغوجيستخمون باغ ديفو 1 اور. يعني لونغوجيستخمون معطيتوش تي ال ديالو تياخد 1 اور. هاد الإسوات تعطينا لي زانفورماسيون على لا زون. كاين عندنا لي زونغوجيستخمون دو تيب اس ار في.
تي بي سيرفيس يكونو فواحد البلاصة، اما البروتوكول تي سي بي يو دي بي ولا سيت تيكون بين السيري ريزيرفي بالنسبة للدي ان اس، يعني مكنش نخدموها في السميات، تخدموها عندها سونس، يعني بحيث غالبا تخدمو في لي زونغوجمون اس ار في. بحال نشوفو دابا لي سيرفي لي خدامين بالتي سي بي بروتوكول تي سي بي. كاين عندنا مثلا ال داب تيري ال داب، هذا باش اونغوا كونترول الدومين عندي في الفراكتيف دوكتور تيسجل راسو ب تيري ال داب، ومع اننا في تي سي بي يعني غيكون تيري ال داب تيري بوان تيري تي سي بي بوان اف بي بي تي باغون. عندي جي سي لا جلوبال كاتالوج، هذا انغوجستخومون ديال باش نعرف شكون كاتالوج جلوبال في لازون في لازون دي ان اس وبالنسبه لاكتيف ديريكتوري. بالنسبه لي سيرفي شنو هي تعطينا شكون هو السيرفيس، بغيت السيرفيس كونترول الدومين غتكونتاكتي لا ماشين اللي سميتها دي سي ان بوان اف بي بي تي بوان كوم بلو بورت تي سي بي 389 اللي تعطيك شكون هو الهوت اللي عندها داك السيرفيس، البروتوكول تي سي بي ولا اي دي بي و لو بور. كاين عندنا البور بريوريتي باش نعرفو إلا عندي بزاف شكون غادي نفضل، إلا كل ما كانت البريوريتي كبر يعني غادي ناخد هداك اللي كانوا نفس البريوريتي، تيكون ليكيليبراج دو شارج على حساب لو بوا. بالنسبة لي زونغوجستخمون شنو بالنسبة للبوانتور تيكونو في زون دو ريشيرش انفيرسي، معندناش ديجا لا زون باش تكريا زون دو ريشيرش انفيرسي تيكونو دي بوانتور يعني من الاي بي للنو. نشوفو كيفاش يدير لو كليون لا ريزولوسيون دو نو. لو كليون اللي بغا يدير لا ريزولوسيون دو نو، اول حاجه يديرها هي تيشوف ندير مثلا لا ريزولوسيون ديال www بوان فيسبوك بوان كوم. تشوف داك لو نو ديال لو نو اللي طالب راك ما هو سميت لا ماشين لوكال، يعني الا كانت سميت لا ماشين لوكال بلا ما يدير لا ريزولوسيون راه بغا يدير مثلا بينغ ولا يدخل لا ماشين لقى راه سميتو مثلا. اول حاجه تشوف واش فعلا واش هو ولا ماشي هو، الا ما كانش هو تشوف الكاش ديال دي ان اس، كاش دو ريزولوسيون دي ان اس. كاش دي ان اس فيه ديجا لو فيشي هوست، لو فيشي هوست يكون مشارجي في هاد الكاش. اذا كان الكاش في الكاش هذاك لو نوع شي يقلب تيخدمو، ما كانش في الكاش يعني هنا تشوف فاش لو نو اول حاجه تشوف فاش لو نو اللي طالب لا ريزولوسيون ديالو اش هي النود لا ماشين لوكال. الا ما كانش النود لا ماشين لوكال تشوف الكاش دي ان اس وفيشي هوست، لان فيشي هوست ديجا مشارجي في الكاش. ما لقاش في الكاش تيسول لو سيرفر دي ان اس اللي مكونفيغوري في الكارت ريزو. السيرفر دي ان اس الاول جابو ما جابوش الثاني الثالث الرابع الى اخره، تلقى واحد يجاوب ما لقى حتى واحد راه غيدوز اللي ضرب الاخر. ما جابوش كونترول الاخر السيرفر دي ان اس تيشوف الكاش نت بيوس. واني في هاد المرحله هادي غادي يحيد لابارتي دومين، مثلا غادي ما لقاش عطيتو واحد السيت ما لقاش غادي يشوف يقلب على www بوحدها واش كاين عنده في الكاش نت بيوس. كانت في الكاش غادي يخدمها، ما كانش في الكاش غيسول سيرفر وينز. سيرفر وينز مبقاش نخدمو بهم بزاف، وين هما تيخدمو على شكل ديال سيرفر دي ان اس. وين بالنسبه للنت بيوس يعني غير لو نو بلان، لو نو اي بي وين بلان ماشي دي ان اس، يعني بحال دي سي ان فيها 192.16.0.1 ولا شي حاجه. ما كانش سيرفر دي ان اس الوينز ولا ما جاوبوش تيدير الديفيزيون يعني برودكاست، تدير برودكاست لهادوك النو في الدوم في الريزو ديالو. ما جابوش البرودكاست معناتها ما جابوش يشوفو واحد الفيشي
LM host واش فيه شي اونطري لي تقابل هداك لو نون مكانش صافي المسؤول مكانش هاد لو نون. المهم هاد الطريقة باش تخدم لا ريزوليسيون دو نون. بالنسبة للكاش دي ان اس غنشوفو افيشيه. بالنسبة للماشين ناخدو ماشين كليونت باش نشوفو الكاش نديرو اي بي config display DNS. لا كوموند هادي باش نافيشيو الكاش دو ريزوليسيون دو نون. عندنا كاش DNS و سيكون مشى عندنا شي اونطري في الفيشي هوست. فيشي هوست كاين عندنا في سيستم 32 ويندوز سيستم 32 config هنا شنو config درايفر واقيلا config درايفر قصاق مش هنا قصاق config في config لا some hosts المهم كان في سيستم 32 مبقاش عاقل الشيما بالضبط. يعني هاد لون هاد الفيش هذا يمكن دير فيه دي زونطخي بالنسبة ل DNS و NSPF en même temps. هنا تيكون عندنا الدوري دو في ديال لونغوجيستخمون و عندنا بحال هنا دار دي ريزوليسيون إلا وصل لدوري دو في زيرو تتحيد من الكاش. الدوري دو في تيحدد السيرفر تعطيك تكون دي بالسكوند اشاك فوا غادي نعاود نفس الكوموند غتلقاها تنقص إلا دارت 49,160 غتولي كدا 50 باش نعاود غادية. فاش توصل زيرو تمسح من الكاش. الكاش يحتفظ بانجستخمون المدة ديال TTL الدوغي دو في. شوفو لو كومبوزون ديال لا ريزوليسيون دو نون بالنسبة للسيرفر DNS. كاين عندنا لي بروغرام اللي تيديرو باغيين لا ريزوليسيون دو نون. اما يكون ماشين كليونت في هاد الحالة ماشين كليونت ويقدر يكون ان سيرفر. يمكن ان سيرفر يكون تا DNS يدير لا ريزوليسيون دو نون. وكاين عندنا لي سيرفر DNS سيرفر DNS اللي غادي تجرى من لونطربريز. وكاين عندنا لي سيرفر DNS سور انترنت اللي فيهم لا راسين اللي تيجرو كاين لي سيرفر راسين لي سيرفر بحال تيجرو بانكوم بوان نت بانك لا. وكاين عندنا سيرفر DNS ديال لي زون اخرين. المهم هادو لي كومبوزون ديال لا سوليسيون DNS. سيرفر DNS سور انترنت هما بو اكسيسيبل بوبليك يعني كلشي يمكن يخدمهم باش تسول لا راسين غيجاوب اي واحد. عندهم دي زانفورماسيون لي دومين بوبليك يعني دومين مشجلين سور انترنت. عندنا لي بروغرام هما تيجينيريو واحد الروكيت ريكورسيف ولا ايتيراتيف. غنشوفو شكون هي ايتيراتيف و ريكورسيف. و لي سيرفر DNS هما لي تيريبوندو للروكيت ريكورسيف ايتيراتيف. و ان سيرفر DNS يقدر يكون فيه دي زون ماشي بالضرورة اي سيرفر DNS راه فيه دي زون و يقدر يكون ان بليزيور زون في ان سيرفر DNS. بالنسبة لي زانديكاسيون دو راسين ولا دي روت سيرفر روت سيرفر هما واحد 13 سيرفر واخا تيقولو 13 سيرفر هما دي كلوستر دي سيرفر اللي فيهم لي زانفورماسيون على لي دومين راسين لي TLD التوب دومين راسين بالنسبة للانترنت. هنا هاد لي سيرفر هما لي هزين الانترنت اللي طاحو لي سيرفر راسين مبقاش شحال سميتها انترنت. هما تيكون عندهم دي زانفورماسيون على لي TLD لي نوفو لي
domaine de niveau supérieur. هادو كاينين مزلين في العالم كامل باش ما يكونش الاحتكار عليهم. نشوفوهم كاين واحد السيت سميتو rootservers.org تعطيك ليزانفورماسيون على هاد السيرفر راسين. إلا شفنا هنا السيرفر راسين تيقولك راه هما 13 سيرفر تيجيرهم 12 لورغانيزاسيون انديبوندونت باش ميكونش احتكار ديال واحد لورغانيزاسيون الانترنت. كاين عندنا بلوزيوغ سيرفر كاينين مزلين في العالم كامل، مكاينش بلاصة وحدة. نقدر نشوفو مثلا في المغرب كاين عندنا جوج ديال السيرفر في النواحي ديال الرباط ولا كذا. عندنا السيرفر ال وعندنا السيرفر اف. لي سيرفر غاسين مرقمين من ا حتى الام، وكل لتر تتجري واحد لورغانيزاسيون ديفيرونت. بسنا واحد لورغانيزاسيون لي تتجري ا وقيلا، و الاف نفس الأ والج. الأ والج تتجري من نفس الأورغانيزاسيون، الآخرين كل واحد أورغانيزاسيون مختلفة. عندنا فيريساين تتجري الأ و تتجري الج أو ميم طون. الأخرى مثلا لقينا الأيكان تتجري ال. كل سيرفر كاين في بلاصة مختلفة من العالم باش إلا كانت شي حرب ولا ما يطيحش الانترنت، وعندهم نفس الإي بي. باش هاد الإي بي كاين في مجموعة ديال الدول، يعني مكانش شي سيرفر باش نقولو تخيل سيرفر ماشي فغيامون تخيل سيرفر. صندوق الاستخ مثلا كاين عندنا في البرازيل، كاين عندنا في اليونايتد ستيتس، أمريكان، نيوزيلاند، بوليفيا، إيطالي، فنلندا، غريك، يوكراني، يعني نفس الإي بي عندهم، كاين بلاص مختلفة من العالم على حسب الحروب ولا الكوارث اللي طراو ما يطيحوش. هاد لي تخي سيرفور هما لي تيريبونديو اسمهم لي زانديكاسيون دو راسين. فاش نبغيو نقلبو على شي حاجة في الانترنت أول حاجة تسولها هاد لي تخي سيرفور واحد منهم. كاين عندنا بلوزيوغ في المغرب، كاين عندنا الأ الأل و الأف. نشوف شكون تيجيريها. انترنت سيستم كونسوريوم، هادي معرفتش شنو اورغانيزاسيون، ولكن ما يمكن عندنا على الاي بي مثلا 192.5.5.241 وهذا الاي بي في 6. لي سيرفور اللي عندهم الخضر يعني فيهم الاي بي في 6 والاي بي في 4، ولا بالورانج فيهم غير الاي بي في 4، يعني سبورتو غير الاي بي في 4. هنا في المغرب واقيلا غادي يكونو بجوج، ماروكو واقيلا بجوج، لأن هنا مكانش في لا ليست لأنه أورانج. هادو لي زانديكاسيون دو راسين. L'indication de racine correspond au serveur le plus élevé dans la hiérarchie. هما تيجيريو شي حاجة سميتها البوان DNS، ديك الروت ولا البوان لي متنكتبوهاش في لي سيت ولا فاش نكتبو في النافيغاتور www شي سمية. البوان تيزيد النافيغاتور لأنه غيسوي أول حاجة هو سيرفر راسين. ها سيرفر راسين غيقولك سير عند .com، البان.com غادي يقولك سير مثلا عند مايكروسوفت، غتلقى لونجستخومون لي بغيتي. هما اون فوا تانستالي السيرفر دي ان اس تيتانستالاو اوتوماتيكمون. اللي غنشوفوها في السيرفر اللي انستالينا، غنمشيو للسيرفر ونكليكيو عليه باليمنية وندير بروبريتي، غنمشيو لي زانديكاسيون دو راسين، غادي نلقاو عندي ديك 13 سيرفر. نمشيو ال مثلا اللي هو كاين في المغرب، ال عندو 199.7.342 199.743، ونشوف واش كاين فعلا هداك الرقم عندنا هنا ال.
يعني اون فوا تنصالي متحتاجش تدخلهم مانييرمون تيكون نفس الرقم. داكشي اللي لقيناه هو اللي كيعرض ديجا عندنا سيرفر دي ان اس. نشوف هنا المهم هادو زانديكاسيون دو غاسين راه ديجا تتانستراو اوتوماتيكمون اون فوا تانستالي ان سيرفر دي ان اس. ديما فاش نتسولو لي زانديكاسيون دو غاسين تنخدمو شي حاجة روكيت ايتيراتيف، لما هما تيجاوبو ديما على شكون هما تي ال دي. معمرو يقولك فين كاينة مايكروسوفت. السيرفر غاسين تيقولك فين كاينة البوان كوم، سولتي على بوان ايما يقولك فين كاينة البوان ايما، يعني ميقدرش يقولك فين كاينة مثلا اف بي بي معروف بوان ايما مثلا، ميعرفش فين جات معروف بوان ايما، يقولك سير سول صحاب بوان ايما يقولك فين جات معروف بوان ايما. نشوفو لي تيب دي روكيت. لا روكيت هو واحد دوموند، une demande de résolution de nom نصيفطوها للسيرفر. هاد لي سيرفر هادو يقدر يكون فازون اوتوريتي، اما يقدر يكون في اوتوريتي على زون، يعني عنده اون كوبي، عنده اون كوبي، عنده اون كوبي ما برينسيبال و سيكوندير متيهمش، المهم عنده لانفورماسيون علاش نقلب، ديك لانفورماسيون علاش نقلب كاين عنده. و نفوزون با اوتوريتي ما عندوش كوبي لهاديك لا زون. و لي ريبونس اللي يقدر تجي كيما فازون اوتوريتي، يعني يجيك لا ريبونس من السيرفر اللي عنده فازون اوتوريتي اللي عنده لا زون. نفوزون با اوتوريتي يعني واحد السيرفر غيجاوبك مثلا من الكاش ديالو، ولا هو غيسول نوتر سيرفور اللي سما ريديريكتور، ولا غيمشي يسول لي زانديكاسيون دو غاسين، يعني يمشي يسول واحد من هادوك 13 سيرفر. بالنسبة لفازون اوتوريتي السيرفر اللي عنده لا زون تيعطيك واحد من الأجوبة، إما الإي بي لافورماسيون اللي طالب، مثلا الإي بي اللي طالب، ولا يقولك نو هادشي علاش تقلب مكانش، لأنه هو عنده يكوبي معرف شنو عنده في لا زون. تسولو علاش شونغوجيستخمون مكاينش عندو، تيقولك راه مكاينش، إلا قالك مكاينش راه مالك فين تسول من بعد، لأن هو عندو لانفورماسيون الأخرين، الكلمة الأخرانية في هاديك لا زون. بالنسبة لي تيب دو روكيت كاين دو تيب، كاين ريكورسيف بترجع، كاين ايتيراتيف غادي نترجمها بالتكرار. ريكورسيف يعني تيصيفط السيرفر دينيس تيقول لي عطيني لا ريبونس كومبليت، تيقول دبر محالك مع ديك لا زون، مع ديك بغيت انا www بوان فيسبوك بوان كوم. الكليون تيصيفط هاد السيرفر تيقول لي ماشي شغلي، غادي تصيفط ريكورسيف عطيني ريبونس، اما غتقول لي لي اي بي، اما غتعطيني ميساج ديغور، يعني غتقول لي شي ايرور راه ما لقيتش ولا شي حاجه، يعني انا بغيت لا ريبونس كومبليت ديال هادشي اللي تسولت عليه. السيرفر دي ان اس يقدر يدير تا هو ريكورسيف، يقدر يسول واحد نوتر سيرفر، ولا يدير ايتيراتيف. ايتيراتيف شنو هو؟ غيمشي يسول السيرفر راسين، ميم هادو مقلوبين، غيمشي يسول السيرفر راسين، هادو مقلوبين في الترتيب. فاش السيرفر راسين غادي يقول ليه ما عنديش الجواب ديال www.facebook.com، غادي يقولك فين كاينه البوان كوم، تقول سول بوان كوم، هذا عاوتاني يمشي يسول بوان كوم، تقول ما سير سول السيرفر ديال مثلا في هاد الحالة مايكروسوفت، عاد يجي الجواب. ايتيراتيف يعني هداك السيرفر تيمشي ويجي تيعاود نفس العملية تقريبا بزاف المرات عاد تلقى الجواب. يعني فاش هذا فاش سول غاسين قال ليه ايتيراتيف يعطيني لا ميور ريبونس، مبغيتش نجاوب كامل، إذا عندك الجواب كامل عطيني الجواب كامل، وإلا معندكش عطيني أحسن جواب. أحسن جواب بالنسبة لغاسين تقولي معرفتش الجواب كاملة فين جات، وين نقدر نعرف انا غير واحد البارتي ديال هداك السؤال اللي سولتيني، عارف غير بوان كوم فين جات. هذا الفرق بين ايتيراتيف و ريكورسيف. ريكورسيف تطلب من السيرفر ريبونس كومبليت، يعني ما يعطيك اي بي، ما يعطيك ايرور، ولا ريبونس مية ريبونس يعني عطيني
اشنو بارتيات ديال هاد الروكيت اللي صارف فيه، واش صارف الروكيت كاملة ولا صارف غير با كوم ولا المهم عطيني احسن ريبونس عندك. انا غنمشي نقلب بلاصة اخرى بحال تقلب على شي سيد ولا شي واحد بغيت يقلب على شي واحد، اما غير شي واحد غيقلب عليه يعني غيخسيف غادي يقول يقلب ليها فلان، ولا هو يمشي يقلب غادي يقول ما عارفش كاين فين كان غادي يسول مثلا المقدم غادي يقول هداك السيد راه تيعمر الحي الفلاني، وين بالضبط ما نعرف فين هو غادي يمشي عنداك الحي غيسول واحد تنقلب على فلان غادي يقول راه ما عارف بالضبط وين، عارف ان الزنقه فين تيبان لي في الزنقه الفلانيه غنمشي نسول في الزنقه ناخدها يعني هداك السيد تيمشي ويجي تلقى الجواب ديالو. إلى غوكوط إيتيراتيف يعني فيها التكرار ديال الخدمة. ان ريديريكتور هو واحد السيرفر تيصيفطلو ان اوتر سيرفر، يعني عندنا هاد السيرفر لوكال غيصيفط لان اوتر سيرفر باش يدير ليه لا ريزوليسيون، يعني بلاصة ما يدير هذا إيتيراتيف نيشان غادي يصيفط روكيت جاتو روكيت ريكورسيف غيصيفطها ريكورسيف. هادي تنحتاجوها إلا بغينا نديشارجيو هاد السيرفر مبقاش يخرج غيدير إيتيراتيف تنقول ليه نتا مبقاش دير إيتيراتيف صيفط لواحد آخر يدير إيتيراتيف، عاد هدا غيدير إيتيراتيف ويقدر يصيفطها لواحد نوتر سيرفور ونوتر سيرفور إلى آخره باش يكون ريكورسيف، وين واحد فيهم في الآخر غيدير إيتيراتيف ولا غيسول لاغاسين تنهضرو إيتيراتيف غالبا تتسول لاغاسين عاد تجاوبك. هاد السيرفر اللي غادي نحول ليه لا روكيت تسمى ريديريكتور يعني هو اللي من غنصيفط. بالنسبة تسمى التسمية جات لأن جات من الكونفيغوراسيون، نجي نكونفيغوريو السيرفر نقول هاد السيرفر هذا نتا مديرش إيتيراتيف غتمشي تخدم لي ان ريديريكتور. يقدر الريديريكتور يكون عندنا ناس في الريزو، ويقدر مثلا نخدم ديال جوجل نقولها دير ويت خدم هذاك ريديريكتور، و تقدر تزيد واحد اخر نقول مثلا اوبن دي ان اس 208 خدم من 268 222 222 هي غادية. المهم تقدر بالترتيب ممكن تمونطي وديسوندي هاد الترتيب على حساب البريفيرونس ديالك، واش تقوليه إلا ما جاوبكش خدم انديكاسيون دو غاسين، تقدر ديزاكتيفي هذا تقولي إلا ما جاوبك حتى واحد فهادو خدم الانديكاسيون دو غاسين. هذا ريديريكتور يعني هنا السمية جات لأن تنكونفيغوري لوطخ سيرفور. هاد الحالة هذا بالنسبة لهذا ريديريكتور يعني أنا نسبيا أنا ريديريكتور تنديرو في السيرفر اللي غادي ترونسفيري للآخر، تنديرو هنا كوم ريديريكتور باش تجي روكيت ريكورسيف يصيفطها ريكورسيف، حتى إلا مجابوش هذا ولا ليست اللي عندو عادي دير إيتيراتيفمون، ولا تقدر ديزاكتيفيها باش نعرف كيفاش ديزاكتيفيها. يعني يمكن ديزاكتيفيها تقوليه ما تخدملياش لي زانديكاسيون دو غاسين، نتا ما تخدمش جاوبوك لي ريديريكتور مزيان ما جاوبوكش ما تخدمش لي زانديكاسيون دو غاسين. بالنسبة نشوفو ميزون كراش ان سيرفر، المهم لا ميزون كراش تجي من لي زونغوجستخمون براسهم، يعني باش نكري واحد لونغوجستخمون ولا في لازون تيكون عندنا واحد كل انغوجستخمون عنده واحد تايم تو لايف. هاد تايم تو لايف يعني المدة اللي غادي يبقى عايش لنا هاد الانغوجستخمون في لاكاش، والكاش تكون ماشي غير بالنسبة للكليون، بالنسبة للكليون اللي بغيت نافيشي لاكاش نديرو اي بي config display DNS display DNS ما تستخدم مزيان. وصافي بالنسبة للسيرفر تيكون عندنا الكاش ديالهم، كل واحد تيسجل الكاش
ديال تيسجل في الكاش ديالو هداك لونغوجيستخمون. بحال هاد الحالة عندنا سيرفر أ ديال كونتوسو.com غندير اي بي 131.7.0.44 غادي يبقى عايش في الكاش لمدة 28 سكوند. غادي يكون في هاد لاكاش. إلا كان هاد السيرفر مثلا قاليه كليون انقالي فين كاين سيرفر أ غيجابو غيمشي يسول لي ريداكتور إلى آخره. مثلا يقدر يسول البوان لاغاسين ديال البوان كوم مثلا. المهم تسرق هداك السيرفر اش يقلب. هذا غادي يكون سيرفر كونتوسو هو سيرفر دي ان اس. غادي يبقى لاغاسين بوان كوم يدير كونتوسو غادي يقول ليه سيرفر. هذا غادي يخليه عنده ديك في الكاش، يعني غادي يخليه عنده الاي بي في الكاش. فاش غيجي كليون دو يسول على نفس السؤال ما يديرش الطريقة هادي، غيجاوبو ديريكتومون من الكاش، غيجبدها من الكاش وردها له. ما حتى اللوطون في الكاش باقي عنده كاين تيجاوبو من الكاش. المشكل الكاش هو إلا كان مثلا في إيناغ بار ديفو في مايكروسوفت إيناغ والسيرفر هذا طفا وشعل ولا باش يضرب تبدل الاي بي ديالو، الاي بي ديالو مبقاش نفس الاي بي، تبدل الاي بي. الوغ هذا عنده في الكاش راه باقي عنده إيناغ، أي واحد يسولو تيجاوبو من نفس الاي بي. يعني في هاد الحالة خاص تفيدي الكاش لكلشي، تفيدي الكاش لأن هذا غادي يبقى عنده إيناغ، هذا إيناغ إلى آخره. هادو خلصنا ديال انترنت راه متيبقاش عندهم داكشي في الكاش بالنسبة لاغاسين وكذا. يعني إلا كان شي ريداكتور في الطريق راه غادي يكون عنده تا هو في الكاش. خاص تفيدي الكاش بالنسبة للكليون، تفيدي الكاش بالنسبة لي سيرفر يعني في الطريق. عاد يمكن تفك المشكل ولا تسنى تسالي تي تي ال. عندنا في الكاش أهم حاجة هي تي تي ال. شفنا في كيفاش تافيشي الاي بي كونفيغ سلاش ديسبلاي دي ان اس. بالنسبة للسيرفر خاص تافيشي من فونكسيوناليتي افونسي. بالنسبة للسيرفر خاص بالنسبة للدي ان اس راه متيفي افيشاج كلشي من البداية. خاص دير افيشاج ديتاي باش تزاد عندك الكاش. مثلا في هاد الحالة ندير كاش شنو دخلنا كاش نديرو السيرفر. مثلا نديرو بنك www جوجل باش ندخلها في الكاش. نقوم نشوف واش دخلت في الكاش، نأكسيريزي نقرا لك الكاش الاخر لهنا باش نشونجي. شوف الكاش ديال دي سي ان عندي بانكوم عندي جوجل. هنا راه قلبت على www جاب لونغوجيستخمون قالي غتبقى في عندي ميمكنش نشونجي لأن غتبقى عندي 5 دقايق. لأن فاش درت الآخر عندي ديالها 5 مينوت. غادوز 5 مينوت غتمشي ليا من الكاش. ندير اي بي كونفيغ ديسبلاي دي ان اس ونشوف واش كاين. هدا جوجل دابا جوجل نيت راه 5 دقايق. راه وصلت دابا 232 تقريبا بادية من 300 نازلة. الفرق عندي هي هاديك 5 مينوت. لا ميزون كاش يعني شحال غتبقى لنا في الكاش. إلا بغيت كان عندي مشكلة في شي انغوجيستخمون ولا شي لاخر خاصني نفيدي الكاش. باش نفيدي الكاش غتكليكي باليمنية وندير إفاسي الكاش. بالنسبة
الكليون، نشوف الكليون، لابد نسوبريمي الكاش، غدير دي بي كونفيغ فلاش دانس، غنسوبريمي ليا الكاش، دابا الكاش غتسوبريمي، مبقاش عندنا شحال نبدا الكاش. ندوزو لميزاجور ديناميك. الميزاجور ديناميك تسمحولنا هو إلا بغينا نسجلو واحد الهوت في التنس، إلا خاص نمشي مانيوالمون للسيرفر، نمشي للسيرفر مثلا SRV واحد، في ديك لا زون لي كريت، ما كرينا زون، نكريو زون، نوفيل زون نسميها برانسيبال، مثلا تيك بونكم. نسجل فيشي ميزاجور سيكوريزي نون سيكوريزي، تمام. هاد لا زون هادي فيها دي زونغوجستخمون، بحال دابا عندي ال SO1 وعندي ال NS، وعندي المشكلة هي لي زونغوجستخمون خاص نأجوتيهم مانيوالمون، لا ماشين أجوتي لا ماشين PC1 PC2 DC1 DC2 إلى آخره، وين تبدلهم ال IP خاص نجي مانيوالمون ونبدل. الميزاجور ديناميك تسمحولنا أنه لا ماشين براسها تتصيفط للسيرفر، تسجل راسها في السيرفر DNS. بهاد الحالة عندنا الألفابيت تبعكم، هادي زونغوجستخمون زدناهمش مانيوالمون، هاد ال A ديال DC1 راه البيسي لي سميتو DC1 السيرفر لي سميتو DC1 سجل راسو في السيرفر DNS بهاد ال IP ديالو بال IP visits، وسجلتها بالنسبة ل SRV بالنسبة لكونترول دومين، عندنا بيسي 01 سجل راسو، بيسي 02 SRV1 سيرفر واحد سجل راسو في DNS راسو، بلا ما نحتاجو نبقى نديرو مانيوالمون، يعني تنربحو الوقت بهاد لي ميزاجور ديناميك. انسكري تسمحلنا لي كليون DNS انسكريغ et mettre à jour dynamiquement les enregistrements de ressources sans intervention manuellement. يعني هذا بلا ما نحتاج مانيوالمون نسجل لي زونغوجستخمون ديال لي كليون تيسول على SO1، من بعد غادي هاد السيرفر يعطي لي SO1 وغادي يحاول يدير ميزاجور، ما صدقات الميزاجور غادير ميزاجور سيكوريزي. السيكوريزي تقصدو بها يعني في هاد الحالة خاص يكون زون انتيغري اكتيف ديريكتوري، انتيغري ميم خاص تكون اد زون اد، خاص تكون زون في اكتيف ديريكتوري. هاد الميزاجور سيكوريزي يعني ميمكنش يدير الميزاجور الا لي زونغوجستخمون ديالو، وخاص تكون البيسي ديجا اوتونتيفي، يعني عرفنا شكون هو البيسي عاد يمكن يدير لي ميزاجور سيكوريزي. وباش نديرها مانيوالمون كاينه لا كوموند registre DNS ولا بالنسبة للباور شيل register كلام. بالنسبة لا كوموند IP configure registre DNS بلاصة باش تلونسي لي ميزاجور ديناميك مانيوالمون بلا ما تسنى، وبخاص بالنسبة لي كليون راه تيديروها فاش تشعل لا ماشين ولا فاش تشونجا ال IP ديال لا ماشين تتصيفط اوتوماتيكمون سيرفر DNS لي نوفو انغوجستخمون ديال DNS، و تا دايرة تا السيرفر DHCP فاش يعطي واحد لي بي لواحد لا ماشين يمكن يصيفط الميزاجور ديناميك سيرفر DNS يقول يسجل هاديك لا ماشين. اون زون انتيغري اكتيف ديريكتوري يعني واحد لا زون لي ا كونديسيون خاص يكون هداك السيرفر DNS يكون ان كونترول دومين، ميمكنش ديرها سوغ ان سيرفر DNS وما يكونش كونترول دومين. اللي غنستافدو منها هي ليكريتور ملتيمتر بالنسبة لي زون بازي سور لي فيشي، بحال لي زون ديال لينكس. تيكون عندنا ان سيرفر برينسيبال واحد، تيكون عندنا بليزيور سيرفر
سيكوندير، يعني واحد اللي يقدر يكتب ويقرا في لازون. بالنسبه انتيغري اكتيف ديريكتوري يقدر يكون عندنا بليزيور سيرفور برينسيبال، يعني اي كونترول الدومين برينسيبال اللي طاح لنا واحد يبقاو لنا الاخرين. بالنسبه اللي كان في شي طاحنا البرينسيبال السيكوندير تلقاو معاهم مشكله، يعني خاصنا نردو واحد فيهم مثلا من بعد برينسيبال اللي بغينا نفكو المشكل. وسنستخدم الريبليكاسيون. ريبليكاسيون بلاش ما ندوزو ريبليكاسيون ترانسفير دو زون، غادي نخدم ب ريبليكاسيون اكتيف ديريكتوري. هذا الشيء غنستافدو من زون انتيغري اكتيف ديريكتوري. وعندنا لي ميزاجور ديناميك سيكوريتي اللي غنستافدو عاوتاني هي الميزاجور ديناميك سيكوريتي، يعني خاص اونيكمون بالنسبه لورديناتور اوثنتيفي. لورديناتور ديجا دخل سميتو اللي ديجا اوثنتيفي بالنسبه لكونترول الدومين، هو اللي غيقدر يموديفي لي زونغوجستخمون ديالو. يعني عندنا كونترول الدومين يقدر يبدل لي زونغوج، يقدر يبدل لي زونغوجستخمون اس ار في ديالو، المهم غير زونغوجستخمون اللي تيخصو، ما يقدرش يموديفي ان اوتر انغوجستخمون. يعني الا كان عندنا سيرفر دي ميزاجور نون سيكوريزي تيقبل السيرفر تقبل ميزاجور نون سيكوريزي، يقدر اجي ان بيرات مبقاش يوجد في الدي ان اس دي زونغوجستخمون مكاينينش. انا غادي نديرو ريكوبيتيلاسيون ديال الشي قلنا. بالنسبه للاكتيف ديريكتوري مقارنه مع انغوجستخمون في الفيشي، الا غادي يكون عندنا ان سيرفر بالنسبه للفيشي تكون عندنا سيرفر برينسيبال و بليزيور سيرفر سيكوندير، واحد ولا بليزيور، واني هذا بوحدو اللي عندو واحد تيكون عندنا هذا واحد، وهذا يقدر يكونو بليزيور، يعني يقدر يكون 0 ان سيرفر. بالنسبه للاكتيف ديريكتوري عندنا خاص يكونو دي كونترول الدومين، غادي يكون عند فيه برينسيبال وهذا نوتر كونترول دومين برينسيبال، ويقدر يكون عند نوتر برينسيبال، كلهم برينسيبال. لافونتاج اللي كاين هو الا طاح واحد ماشي مشكله، وين بالنسبه الا كان اباز دو فيشي، يعني هذا اللي كان عندنا بازين على فيشي طاح سيكوندير ماشي مشكله، وين طاح برينسيبال مشكله، يعني باقي خاص دير لانترفونسيون باش ترد فيهم واحد، ترد واحد فيهم برينسيبال. وبعدين ميزاجور سيكوريزي مقارنة مع الميزاجور ديناميك عاديين، هو لي زورديناتور اوثنتيفي يقدروا يكرييو و موديفيو يونيكمون لور انغوجستخمون دي ان اس. هذا بالنسبة مقارنة مع الميزاجور ديناميك العادية. مقارنة سيكوريزي هو واحد عادي يقدر يموديفي ماشي ديالو، متيديرهاش، وين ان بيغات يقدر يديرها. الديليغاسيون تنقصدو بها هو ان بلاص سيرفر مي يجيري ان سو دومين، مثلا عندنا واحد سو دومين سميتو فونت بوان كونطاسون بوان كوم، بلاصة نفس السيرفر غيجيريهم، غنعطي الديليغاسيون لواحد السيرفر اخر مثلا يجيري ليا ماركتين بوان كونطاسون بوان كوم. عندي دابا هنا كونطاسون بوان كوم او فونت بوان كونطاسون بوان كوم تيجيري من نفس السيرفر، وعندي ان اوتر سيرفر تيجيري لي ماركتين. يعني هنا هاد السيرفر عطا اون ديليغاسيون تفويض لوتر سيرفر باش يجيري هاد لو دومين ماركتين بوان. هنا هاد البرانسيب باش خدام دي ان اس ديليغاسيون باش يكون ديستريبي، ما يكون سونتراليزي، حتى الا طاح ما يطيحش، الا طاح لنا السيرفر ما يديرش معاه بزاف. الديليغاسيون على السيرفر يعطي على نوتر سيرفر، و تيكون عندنا الديليغاسيون فهاد السيرفر باش الا سول شي واحد على ماركتين تيقول انا ما عنديش، شي واحد ان كليون سول هاد السيرفر قال شكون ماركتين بوان كونطوس بوان كوم، غادي يقول سير سول لوتر سيرفر، الاخر غيدير انتيغراتيف لوتر سيرفر.
الديليغاسيون هي الطريقة باش خدامها. باش دير الديليغاسيون خاصك تطلع جوج لي سيرفر. غادي ناخد مثلا السيك هذا بغينا نديرو فيه ان سو دومين ان ديليغاسيون. غنقول ليه créer une délégation nouvelle délégation. غادي نقول ليه غندير مثلا كازا بوان تيك بوان كوم. راه ماشي انا غنجريها، غيجريها السيرفر اللي عندو دي سي واحد. نفي باوتير انا قبيله خاصني نكري ديك لا زون في هذاك السيرفر دي سي واحد. غنجي لهذا نكري هاد الغوشيرش، نكري في هذيك لا زون الأولى، نكري لا زون في هذاك السيرفر، نكريها برانسيبال. متهمش لي زانفورماسيون سير مثلا كازا بوان نتيك بوان كوم. سير هاكا تمام. غنجي للسيرفر نتيك ونكري ان ديليغاسيون. نعمل ديليغاسيون فهنا سميتها كازا بوان نتيك بوان كوم، ونقول ليه ندي سي واحد هو اللي فاش كاين هاديك الهضره. يلا اوكي صافي هادي كريت هاديك الديليغاسيون صافي تمام. صافي اي واحد جا سول هاد السيرفر اي سيرفي واحد على كازا بوان نتيك بوان كوم يقول سول دي سي واحد، يعني راه هادي عطا لها ميور ريبونس لان هاد السيرفر معندوش كازا بوان. ولكن نقدر نكري فيه مثلا ان سو دومين، كري ان نوفو دومين اللي غيجري هو اللي تقولو غابة بوان نتيك بوان كوم. الفرق بين هاد كازا و غابة هذا الديليغاسيون تيبان سير عند السيرفر تي سي ان، غابة تيجري نفس السيرفر يعني نص دومين السيرفر سيرفي ان. الفرق بين الديليغاسيون نص دومين هي شكون هو السيرفر اللي غيجيري هاديك لازون. بالنسبة للترانسفير دو زون، الترانسفير دو زون هو لا سينكرونيزاسيون ديال لي دوني بين البرينسيبال و السيكوندير. كاين دو تيب ميم 4 تيب دو ترانسفير. كاين انتيغرال اللي تسمى اكس اف ار او زون ترانسفير، و كاينه انكريمونسيال، و كاينه رابيد. اول ناخد اون كوبي كومبليت ديال لا زون. بالنسبه لانكريمونسيال يعني غير سو لي زونجسترومون موديفي ولا اللي تزادو هما اللي غنجبد من السيرفر، يعني ديجا عندي دي زونجسترومون متحركو ما تبدلوش بلا ما ندير ترانسفير. رابيد يعني فيها لا كومبريسيون، غادي يجمع لي واحد المجموعة ديال لي زونجسترومون ويصيفطهم من دقة واحدة. خلاص بالنسبة للزون انتيغرال اكتيف ديريكتوري تستخدم بلا ريبليكاسيون ا دي اس، متخدموش بترانسفير كترانسفير، يعني تمشي مع لا ريبليكاسيون اكتيف ديريكتوري. كاين عندنا دي ان اس نوتيفاي لا نوتيفيكاسيون. بالنسبة للبرينسيبال و السيكوندير كاين عندنا ديك لونجسترومون اس او ان فيه الريفريش تايم و روتراي تايم. يعني الريفريش يقول مثلا قد تسول كل 15 مينوت، كل 15 مينوت تسول. يقدر هذا سول في هاد اللحظة، هذا زاد واحد لونجسترومون بلا امتى غادي يعاود يسول، هذا يسول مورا 15 مينوت غادي يسول. هاد نوتيفاي تقول البرانسيبال قد تعلم السيكونداري الا كان شي شونجمون، يعني بلا ما السيكونداري تسنى 15 مينوت غادي يجي يسول تقول له برانسيبال راه كاين واحد الشونجمون جا خدو. بالنسبة باش نخدمو هادو نمشيو للسيرفر. بالنسبة عندنا سيرفر ان فيه نتيك، نديرو سيرفر دي سي واحد، هذا عندو برانسيبال نديروه كوم سيرفر دي ان اس سيكوندير في دي سي واحد.
ندير ولا نمشيو لهذا ديجا الاخر عنده اوف بي بي تي نكريو فيه زون نيفال زون وتكون سيكوندير نختار سيكوندير يعني نقول بغيت راني سيكوندير بالنسبة لازون اوف بي تي با كوم سي بون. شكون هما السيرفر متر ولا السيرفر دي ان اس ديال ديك لازون؟ عندي 172 16 0 10 هو دي سي واحد ونقول سيفون ترميم. بالنسبة لازون اللي عندي هنا اف بي تي غتكون على كروها لان ما يمكنش دير ترونسفير الا اوتوريزاه السيرفر ملاش باغي دير ترونسفير. باش دير خاصك كليك دروات على لازون ودير على بروبريتي وتوتوريزي داك السيرفر ترانسفير دو زون. تقول اوتوريزي ترانسفير نابورت كال سيرفر يعني اي واحد يونيكوم لو سيرفر اللي كاين في لا ليست في لونغلي سيرفر دو نو ولا سولمون لا ليست اللي غاطيح. مثلا نقول له 172 16 0 15 هو سيرفر اوكي ونأجد الاخرين. المهم ولا تقول له يونيكمون اللي كاينين في زون دو نو وتأجوتيه مع لي زونغيستخمون لي سيرفر دو زون دو نو اللي خاصو يكون في نفس لازون. في هاد الحالة يمكن اجوتي هنا اس في ار واحد ندير هنا اوكي تزاد عندي كوم سيرفر دو نو وعندي في ترانسفير نقول له اللي كاينين في غنمشي لهنا ندير اكتواليزي نسنى شوية تاع الترانسفير. وكاين خلاص نرجعو نديرو النوتيفيكاسيون يعني الا كان شي جوجمون في هاد لازون ترانسفير نوتيفيكاسيون تكون قد نوتيفيا ليا لي سيرفر اللي كاينين في لونغلي دنا ترانسفير تياخد شوية الوقت مرة متعطاش سور بلاص هو ولا عندي اون كوبي ديال لازون اللي كاين في ديسي داكشي كاين هنا ولا كاين هنا وهادي ميمكنليش نكريي في هاد السيرفر معطيناش نكريي ديك الدروات مكاينش اجوتي دو زونجستخمون. وعندي في السيرفر الاخر يمكن اجوتي دو زونجستخمون ما عندي باش اجوتي. وعندي بالنسبة لهذا غير اون ليكتور سيل فيه لازون وعندي اون ليكتور سيل مكاينش باش اجوتي تزيد واحد لونجستخمون ولا تسوبريمي مكايناش. الا جيت لهذا سوبريمي كاينه. الا زدت واحد لونجستخمون فيك دروات هذا انجستخمون سميه ويب هذا انجستخمون بي سي 10 مثلا عندو الاي بي 172 16 0 100 ونقدر نعطي تي تي ال ديالو بار ديفو انا نور مثلا نقول هذا غتاخد تي تي ال 30 minutes par exemple اجوت الهات بي سي 10 واش نمشي لهذا نستنى 15 مينوت غنلقى راه تزاد عندي في الزون اوف بي تي ماني باقي مزالش ناكتواليزي ماشي لاكتواليزاسيون خاص تكليكي باليمنية على لا زون ودير ترانسفير ابارتيغ تسنى تيدير ترانسفير غتلقى تزاد لونجستخمون. بالنسبة لهذا هو بالنسبة للترانسفير ديال لي زون. نشوفو الفييسمون دوغي دو في و الفييسمون نتواياج. الدوغي دو في هو المدة اللي تبقى لونجستخمون فاليد و تيبقى في الكاش. الفييسمون واحد لونجستخمون خصنا لي جاو من ميزاجور ديناميك. مثلا واحد البيسي سجل راسو في سيرفر دي ان اس بيسي نقولو بيسي 11 سجل راسو في دي ان اس
الاي بي 172 16 0 150. وهاد البي سي طفى ولا غا مبقاش خدام به. وهنا في الدي ان اس باقي عندنا واحد لونغوجيسترومون ديال بي سي 1 بي سي 11 لي تيبوينتي على هاد الاي بي هذا. يعني غادي بقى عندي واحد المدة ما حد مسوبريميتوش مغاديش يتسوبريما. الفيسمون يعني امتى نعتبر واحد لونغوجيسترومون قديم، يعني اكسبيراسيون ديالو نقولو امتى هاد لونغوجيسترومون هذا نعتبرو قديم. نيطواياج هو امتى غادي نسوبريمي لي زونغوجيسترومون لي قدام بزاف، خصوصا الا كانت لازون كبيره فيها بزاف ديال البيسي راه غتلقى لازون دي ان اس فيها بزاف ديال زونغوجيسترومون مبقاش خدامين، خصوصا الا كان دي ماشين تتكونيكتا مرة الريزو تيمشي. بار ديفو الفيسمون نيطواياج راهم ديزاكتيفين، انا خاص اكتيفيهم عادي يبقى يخدم، ولا اكتيفينهم تيخدمو 7 جوغ على 7 جوغ، هي 14 جوغ باش تسبريمي واحد لونغوجيسترومون. نمشيو لاس ار في واحد ونكليكي باليمنية بروبريتي على لازون، باش تمشي لازون فيسمون لا هذا السكوندر لا نديرها في برانسيبال، السكوندر ميقدرش يتحكم في لازون. فيسمون كاينه نصف جينيرال فيسمون بار ديفو راهم ديزاكتيفي. إلا اكتيفيت نيطواياج دي زونغوجيسترومون انترفال نو اكتواليزاسيون، ما تاكتواليزاش واحد لونغوجيسترومون يعني واحد البيسي ما داش لاكتواليزاسيون ديال لونغوجيسترومون ديالو بالميزاجور ديناميك لمدة 7 جوغ تماركي هداك لونغوجيسترومون فياي يعني قديم شرف صعب مبقا خدام. الانترفال ديال النيطواياج مورا 7 جوغ، مورا هاد 7 جوغ يعني 7 جوغ اخر ميزاجور 7 جوغ غادي يبدا قديم، مورا 7 جوغ نديرهم النيطواياج عادي يعني 14 جوغ في التوتال بار ديفو. يعني نقدر ندير انا غير مورا 3 جوغ ديكلاري قديم، وفاش دوز مورا هاد 3 جوغ دوز 2 جوغ سوبريمي لونغوجيسترومون البيسي لي مدارش اكتواليزاسيون في 5 ايام متبقاش لونغوجيسترومون ديالو في لازون. يعني مثلا هاد البيسي هذا عندو 172 16 060 معاوش اكتواليزا لونغوجيسترومون، خاص البيسي اشوف فوا تيشعل تيأكتواليزي هاد لونغوجيسترومون، ولا فاش ياخد بالتبدل الاي بي غادي اكتواليزي يبقى معندنا في لازون. الا ما اكتواليزاش يمشي تسبريما. يعني الا كان عندنا لازون خصها عمارة بزاف لي زونغوجيسترومون اللي فيهم لا دات، يعني هادا اللي مشى هادو مسجلين ستاتيك كاينين فيهم لا دات شايفها خاص يكون فيها لا دات باش يمكن تخدم دير لها نوطواياج اللي مسجلين مانيويلمون واحد لونغوجيسترومون زدتو مانيويلمون ما تيتسوبريماش، بحال ما هذا زدتو ستاتيك هذا زدتو ستاتيك مبغاش يتسوبريما. وين هادو اللي فيهم لا دات او غوطاطاج بحال ما هذا راه اخر ميزاجور عندو هو 11 شهر 11 2011 مع 12 الليل، داز 3 ايام ما دارش ميزاجور غادي ديكلارا في قديم، مورا 2 جوغ غادي تسوبريما بار ديفو 7 جوغ يعني 14 جوغ تيتسوبريما. بالنسبة لي زوتي دو ريزولوسيون دو نو كاين عندنا انس لوكاب هو لو سي برانسيبال اللي تنخدمو بيه بزاف. انس لوكاب دي ان اس سي ام دي بالنسبة باش نجيرو السيرفر، انس بوغ دي ان اس لاند بوغ دياغنوستيك اي بو كونفيغ اللي فيها ديسبلاي دي ان اس فلاش دي ان اس ريجستر دي ان اس هذا باش نافيش الكاش نفيدي الكاش او نسجل ندير لي ميزاجور ديناميك مانيوالمون. اناليزور سيرفر كاين في لونغلي ديال لا زون. نشوفو الانس لوكاب
اس لوكاب هو لو سي باش نخدمو بزاف في لا ريزوليسيون دو نوم. ندير ان اس لوك اس لوكاب نعطيها السيرفر. غير ما خدمش بالسيرفر، ما نورمالمون بلا ما ندخل السيرفر ندير 172 16 10. نسولو مثلا www جوجل، غادي تكتب لا روكيت تعطينا ديريكت بيرنيم، ما عطاش جواب. المهم الاليس لوكاب تعطينا باش نديرو دياغنوستيك بزاف ديباناج السيرفر ديالنا، تسول وتعطينا الجواب. واقيلا تيكونيكت داكشي معطاش. شوفو مايكروسوفت كوم، هو عطاني الجواب ديال مايكروسوفت. كدا راه كاينة عند الاي بي 23 56 177 21، وعطاني زانفورماسيون. نقدر مثلا نديرو نسول على شكون هما لي زونغوجستخمون ام اكس، تيب ام اكس، ونسول ديال جوجل تنديرو www، تنديرو ديريكت سميت لا زون لي بغيت نعرف شنو السيرفر ديال مثلا الميساجات. عطانا ديال جوجل هما هادو. نسولو مثلا ديال اوتلوك بانكو، عطاني. نسولو على ديال اوف بي تي بانكو لي ديال واحد عندنا شنو هما لي زونغوجستخمون اس ار في ديال اس ار في. نقول ديال اوف بي بي تي بانكو اللي هو لا زون ديالنا ماشي سوغ انترنت. عطاني هنا لا اس ار في غادي نعطيه ديريكتومون شنو اس ار في بغيت مثلا شكون هو كونترول الدومين. نقوله الداب بوان تي سي بي بوان كوم. عطاني هنا راه كاين عندنا السيرفر اللي هو هذا. في هاد الحالة هذا عطانا شكون هو كونترول الدومين ديال لازون. بغيت مثلا نعرف شكون هما الكادر جلوبال، مثلا جي سي ديجا الكليون تيكون عارف سميت لونغوجستخمون اس ار في اللي تيقلب عليه. ديما تي سي بي اف بي تي با تيقول الكادر جلوبال اللي هو كونترول الدومين. في هاد الحالة هادي نفس الكادر جلوبال راه تاع كونترول الدومين ويعطيني نفس الجواب. كان عندي بليزيوغ يعطيني بليزيوغ. لاناليزور سيرفر تيكون في لا زون، تعطينا لاناليز على متنشوف واش لا زون ولا السيرفر راسو. بابيتي في السيرفر راسو. في الدي ان اس اما تكليكي ضربات على السيرفر اما على لا زون. اناليز يمكن تاناليزي لي روكيت تستي لي روكيت ريكورسيف، و تستي تعطيك شنو اش ندوزو ولا ميدوز كويك. بحال هنا راه جربهم خدامين مزيان. المهم هادو دي زوستي ديال الدياغنوستيك ديال سيرفر دي ان اس. بقاتنا لانك لوكال ملتيكاست ريزولوسيون، هي واحد الميثود سوبليمونتير اللي جات مع الاي بي في 6 خدامه بحال الشكل ديال نت بيوس، وين بلاص نت بيوس خدام بالبرودكاست LLM AR خدام بالملتيكاست.
ملتي كاست نخدم بواحد لي بي لي هو 224.0.0.252 نفس البرانسيب. يعني ما يكونش الا ما كانش عندنا ما عندناش لا دي ان اس لا الوينز، غادي نخدمو بالملتي كاست باش ندير لا ريزوليسيون دو نو ويمكن نكونترولوها بالاستراتيجي دو جروب. هاد الملتي كاست لانك الملتي كاست نيم ريزوليسيون خدام بسبب في اول مره دار على حسب اي بي في 6 وين راه تيسوبورت حساب اي بي في 4 تيخدم بلا اي بي في 4 و اي بي في 6. هادشي اللي كاين في السيرفر دي ان اس.